Dans cette vidéo, on va voir des autres circuits combinatoires comme le demi-additionneur, additionneur complet, comparateur binaire, soustracteur binaire, etc. Pour finir la partie de logique combinatoire et on va passer d'une autre partie de logique séquentielle. Alors, on va commencer par additionneur. L'additionneur. Alors, additionneur, c'est un circuit logique qui permet d'effectuer l'addition des nombres binaires. C'est-à-dire, circuit logique, le circuit اللي فيه des portes logiques اللي كيمكننا اننا نديرو ديك الجمع ديال دي نومبر اللي هما بينير. بيان سور باغ اكزومبل مثلا بغينا نديرو الجمع ديال 10 زائد 5. هاد 10 كنكتبوها بالكود بينير و5 كنكتبوها بالكود بينير. وهاد لو سيركوي لوجيك هو كي افيكتي لنا هاد لا سوماسيون، كيعطينا يعني لا سوم شحال كتساوي لنا. on a deux, la demi-additionneur, on a additionneur complet. نبداو بدمي additionneur. Le demi-additionneur هكا لو شيما ديالو tel que انه كيكون عندنا في لونطري A, par exemple. Alors, un demi-additionneur, il ne peut additionner que 2 bits au entrée. يعني il fait seulement في l'entrée 2 bits. ما يمكنش انه يدير ليا الجمع ديال اكثر من 2 بيت. هنا كتكون عندي اس اللي هي لا سوم، وهنا سي اللي كنقصدو به لو توني. فوالا لو سيركوي لوجيك اللي كيكون داخل من هاد دومي اديسيونور. يعني وسط منه كنلقاو هاد لو سيركوي على هاد الشكل كيتكون من واحد لو بورت كزور ومن واحد لو بورت and مع S avec S égale A XOR B ou S ou C le retenu égale A fois B. Exemple نديرو الجمع ديال 0 plus 1. Alors 0 plus 1 هنا غتكون لا سوم وهنا غيكون لو retenu. S شنو كتساوي؟ عندنا S هي A XOR B دونك 0 XOR 1 اللي هو 0 fois 1 bar plus 1 fois 0 bar égale 0 plus 1 égale à 1. C retenu égale A fois B. Donc 0 fois 1 اللي هي 0. إذا 0 plus 1 هاد لاديسيون هادي كتعطينا شنو؟ غتعطيني اس 1 retenu 0 دونك كتساوي ليا 1. Un autre exemple 1 plus 1 avec S هي 1 كسور 1 غتعطيني 1 فوا 1 بار بلس 1 فوا 1 بار اللي هي 0 و سي غتعطيني 1 فوا 1 فوا 1 كتساوي 1 دونك 1 بلس 1 هي 10. سي جوست. علاش؟ لأن فريمون في الالغوريثم الجمع ديال 1 بلس 1 كتعطيني 10. Additionneur complet. Pour l'additionneur complet, elle possède 3 entrées A, B et le retenu. في la sortie كتكون عندي S اللي هي la somme، كتكون عندي C اللي هو C1
اللي هو retenu. هذا هو لو سيركوي لوجيك ديال اديسيونور كومبلي. يعني هذا الاديسيونور كومبلي هكا داير من الداخل. الى لاحظنا غنلقاو بانه هو كيتكون من جوج ديال لي دومي اديسيونور. ها هو دا دومي اديسيونور الاول كما شفنا من قبل، وهذا دومي اديسيونور ثاني. تيكو ان هنا كيكونوا هما لي زونطري هاد ا و بي هي هادي، وهذا الغوتوني هو هنا بيان سور هي لا سوم، وهنا هو الغوتوني فينال ديال لاديسيون افيك اس كتساوي ا كزور بي كزور هاد الغوتوني فينال كيساوي شنو؟ غيعطيني هو ا فوا بي بلس ا كزور بي فوا الغوتوني اللي كيكون عندي في الاول. يعني حيت لاديسيون اللي كتكون عندي هنا بحال هذا الشكل ا بلس بي بلس داك الغوتوني اللي حنا كنزيدو هنا، داك الاحتفاظ اللي كيكون زايد ليا. نشوفوا ان اكزامبل. نديرو الجمع ديال دو نومبر ا بلس بي اللي هي ا تساوي 1 1 0 1 و بي 1 1 0 0. واحد بلس صفر هي واحد، صفر بلس صفر هي صفر، واحد بلس واحد هي 10. زيرو، ها حنا درنا زيرو ودرنا هاد الغوتوني، درنا هاد الغوتوني هذا اللي كنرمزو ليه هنا بسي واحد ولا سي زيرو. هاد الغوتوني زائد واحد زائد واحد كتعطيني 11. اذا هذه هي لا سوماسيون ديال هاد لي دو نومبر، كتعطيني واحد واحد زيرو زيرو واحد. نشوفو دابا واش غادي نلقاو نفس النتيجه الا طبقنا هاد لو شيما ديال لاديسيونور. فهاد لاديسيون اللي غنديرو عندنا 4 بيت. فوالا البيت الاول اللي هو ا زيرو، ا واحد، ا دو، ا ثلاثة. دونك غنحتاجو 4 ديال لي زاديسيونور. كون كانوا عندنا جوج ديال لي بيت غنديرو جوج ديال لي زاديسيونور. هاد البيت الاول اللي هو ا زيرو فيه واحد زيرو، لونطري ا زيرو فيها واحد، لونطري بي زيرو فيها حتى هي واحد. الغوتوني هنا ما عنديش شي احتفاظ، يعني الاحتفاظ هنا هو زيرو. دونك هاد الغوتوني سي زيرو هو ايغال ا زيرو. نشوف هنا عاوتاني شنو عندي اس زيرو. نحسبو اس زيرو دابخي هاد لا غولاسيون هادي اللي عندنا شنو غتعطيني؟ اس زيرو غتساوي ليا واحد كزور زيرو كزور زيرو ديال الغوتوني اللي هي واحد فوا واحد بليس زيرو فوا واحد كزور زيرو اللي هي واحد كزور زيرو اللي غتعطيني واحد. اذا اس هنا غتعطيني هي واحد، اس زيرو غتعطيني واحد.
هاد الغوتوني عاوتاني الغوتوني فينال الغوتوني اللي غادي يبقى ليا منين غندير الجمع ديال واحد بلس صفر. فين غنديه غنربطو مع الغوتوني ديال هاد لاديسيونور الثاني. الوغ نحسبو حنا هاد الغوتوني نشوفو شحال غادي يعطينا دابخي هاد لا غولاسيون هادي اللي عندي. شنا هي اس1 باردون سي1 شحال هي واحد في زيرو بلس واحد كزور زيرو مضروبة في زيرو اللي هي زيرو. يعني سي واحد لو غوتوني سي زيرو. هاديك باينة واحد بلس صفر غتعطيني بيان سور واحد هاني لقيتها وما كانش عندي الغوتوني ما عنديش شي احتفاظ. اذا سي واحد لقيت فيه زيرو. ندوزو عاوتاني لهاد دوزيام بيت اللي هو واحد شنو فيه زيرو و بي واحد فيها زيرو. اس واحد شحال غتعطيني؟ اس واحد غادي تعاودو ديروا نفس الطريقه طبقوا نفس لا غولاسيون اللي كما حسبنا هاد اس زيرو غتحسبوا بها حتى هاد اس واحد. هنا اس واحد غتعطيني زيرو. داكوغ. هاد الغوتوني عاوتاني غادي نديوه للغوتوني ديال لاديسيونور الثالث. يعني هاد الاحتفاظ انا اللي كنلقاه هنا ملي كندير باغ اكزومبل هذا زائد هذا داك الاحتفاظ كنديه لهنا كنعاود نجمعو مع هاد الدوزيام بيت اللي عندي. يعني هاد الغوتوني هذا كنعاود هو اللي يكون لونطري ديال الغوتوني هو اللي غيكون لونطري ديال هاد الغوتوني الاخر الجديد. يعني هو اللي غادي يكون هاد سي دو هادي غتكون هي بالنسبه لهاد لاديسيونور الثالث غتكون بالنسبه ليه بحال سي زيرو. داكوغ. هنا عاوتاني A2 B2 A2 فيها واحد B2 عندي فيها واحد. on va calculer S2 بهاد العلاقة غادي نلقى فيها حتى هي زيرو. بيان سور هاد الغوتوني هذا غنربطو عاوتاني مع الغوتوني ديال لاديسيونور الثالث. يعني هاد الغوتوني اللي غنلقى انا في هاد لو بيت الثالث غنزيدو لهاد لو بيت الرابع. فوالا. هنا عندي A3 B3 A3 عندي فيها واحد و B3 عندي فيها واحد. تلك ان S3 شحال نخدموهم مجموعين S3 شحال غتعطيني هي واحد كزور واحد كزور. هنا الغوتوني راه هو زيرو هو باردون. هنا غادي يكون الغوتوني هو واحد. الوغ الا كنتو ديجا حسبتو سي 3 غادي تلقاو سي 3 غتعطيني واحد. دونك واحد بار فوا واحد بلس واحد فوا واحد بار كسور واحد كتساوي هادي كتعطيني زيرو كزور واحد اللي هي واحد. اذا اس 3 غتعطيني واحد. نجي نحسب سي 4 شنو غادي غيعطيني هو واحد في واحد زائد واحد كزور واحد في الغوتوني سي زيرو. يعني الغوتوني اللي قبل منه. شنو هو الغوتوني اللي قبل من سي 4 هو سي 3 اللي قلنا الا حسبتوه ديجا غتلقاوه هو
واحد شنو غادي يعطيني؟ هادي واحد كزور أ راه هي زيرو، زيرو فوا أ هي زيرو، غتبقى ليا واحد في واحد اللي هي واحد، دونك سي كاتر غادي تعطيني روتوني. هنا غادي يكون عندي واحد، دونك غادي نجي وغادي نشوف أ بلس بي، غنحط هكا هنا اس زيرو، اس واحد، اس دو، اس ثلاثة، و سي كاتر اللي هي اس زيرو. شحال لقيت فيها؟ لقيت فيها واحد. اس ان لقيت فيها واحد. اس دو لقيت فيها اس ان باردون لقيت فيها زيرو. اس دو لقيت فيها زيرو. اس تخوا لقيت فيها واحد. وهاد الغوتوني حسبناه ولقينا فيه واحد، دونك ا بلس بي فوالا. يعني هاد لاديسيونور كومبلي منين انا غادي ندخل ليه في لونطري هاد لو نومبر هذا وندير ليه لاديسيونور مع هاد لو نومبر هذا، غادي يعطيني اوتوماتيكمون هاد النتيجه. راه هاد لاديسيونور راه بحال الكالكولاتريس، لو ميم برانسيپ ديال الكالكولاتريس، سولومون تما عاوتاني كالكول كيفاش كتافيشي لك 5 8 هذا. هذا غادي نشوفوه كومون افيشي هادوك لي نومبر. دونك جيسبر ان لاديسيونور يكون مفهوم. فوالا لي شيما ديالو، لي سيركوي لوجيك ديالو مناش كيتكونوا. une autre vidéo غادي نشوفو soustracteur. Merci pour votre attention.